أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها وتحيتهم فيها سلام.
سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله